بس شايف لسه صغير. السمك الصغير بص خلي السمك كبير يجي عليه بص عمال ياكله. بص ايوه بس بياكل ازاي؟ ايوه بس الطعم ياكل ازاي؟ بس طعم ايوه ده حاجة غريبة اوي. سبحان الله الله العظيم. السمك صغير بس السمك صغير على الوش ده هو ده اللي خلى السمك كبير يجيله بص. ايوه بس كلهم بقى جم على هنا بس ازاي؟ ايوه سمك صغير فوق على الوش اهو بس جاله السمك الكبير كله جاله بس عمال ياكل فيه. سبحان الله ايوه بس. شو شو كان كله عشان بياكلوا يو اسمه مستلزم ساعة. اسمه يا بابا مش عارف اسمه السمك ده غريب قوي. ده عادي يصطاد هنا الله ده يطلع يبقى محظوظ.